دونك دابا خاصنا نكملوا لي ليميت ديالنا باش ندوزو لي برانش بارابوليك ونشوفوا هذيك اللي خرجت لنا لانفيني شنو خاصنا نديرو موراها، نديرو واش نحسبوا اف دو اكس سور اكس، شنو غادي يكون لانتربريتاسيون جيومتريك، داكشي كامل باش ندوزو نشوفوا. دونك نبغي نضبطوا لي ليميت الاولين، عاد نولي نرجعوا لهاد لي ليميت خاصكم تكونوا قيديهم معايا. دونك خاصكم تشوفوا الفيديو الاول والثاني اللي غتلقاو في الديسكريبسيون باش انكم تضبطوا معايا هادشي اكزاكت. دونك دابا غنخدموا النورمال ديال 2013 2015 وسيرتا ليميت شي دي فونكسيون اللي غنخدموهم دابا زربه خفه فيهم التعويض غير باش تطلقوا يديكم. من بعد غنقول لكم بان هذه خرجت عددها لانتربريتاسيون، هذه خرجت لانفينيها شنو خاصنا نحسبوا وكيفاش نكتبوا في الوطني، سي لو بلو امبورطون. دونك نمشيو للنورم. دابا انا مازالين مع ليكونومي، يعني باش نطلقوا يدينا كنخدموا في لي فونكسيون ديال ليكونومي. دونك عندنا النورمال ديال 2013 normal de 2013 كتلقى لا فونكسيون ديالي هي هذه f de x هي 1 sur x plus ln de x. دونك هنا قال لك بغينا يعني هادشي ولينا نزربو فيه. دونك x تنفير بلس لانفيني ديال f de x. بيان سور شنو قلنا كنديرو، كنجي كنكتب الليميت ديالي دونك x تنفير بلس لانفيني وكنجي كنعوض لا فونكسيون هي 1 sur x plus ln de x. شنو هي الخطوه الاولى؟ ليتاب نيميرو 1 شنو قلنا هي التعويض. دونك ليتاب نيميرو 1 دائما هي التعويض، ما تمشيوش تحفظوها. اول حاجه كنديرها هي نعوض. داك غنجي لقنيت باش نعوض باش ما نوسخش كلشي. 1 سور اكس قلنا فين مشت الاكس نعوضها بالانفيني هي 1 على اكس تتعوض بلس لانفيني بلس هذه الليميت دونك اكس تنفير بلس لانفيني ديال ان دو اكس. شحال هي؟ رجعوا الفيديو الاول اللي غتلقاوه في الديسكريبسيون. ليميت دونك اكس تنفير بلس لانفيني ديال ان دو اكس هو بلس لانفيني صافي. ليميت دونك اكس تنفير بلس لانفيني ديال ln دو اكس هي بلس لانفيني. الوغ ال على بلس لانفيني شحال هي؟ ال على بلس لانفيني ال عدد على بلس لانفيني شحال هي الشباب؟ هانتوما نرجعوا بالنسبه للناس اللي ما شافوش لا فيديو اللي قبل. ال على بلس لانفيني سي توجور زيرو. باش انا قلت لكم بانهم 1 2 3 4 4 الحاجات اللي هما ساهلين هادو دغيا يعني باش كتكون زيرو والانفيني اللي كان الفوق هو اللي كنحطو. كانت لانفيني سي لانفيني، كان زيرو سي زيرو، وغادي الامور سهله وبسيطه. يعني شي حاجات اللي هما سامبل اللي خاصكم تعقلوا عليهم وصافي، مش حاجه اللي كبيره. دونك شنو قلنا؟ الوغ دونك ال على لانفيني شنو هي؟ سي زيرو، غتبقى ليا بلس لانفيني دونك سي بلس لانفيني. واش ضربنا؟ واش قسمنا؟ واش زدنا نقصنا؟ واش درنا شي حاجه؟ لا، طبقنا غير الخطوه الاولى بكل بساطه وبكل سهوله. الوغ كنجي لهنا شنو كنكتب له؟ تيغال بلس لانفيني حيت ما درت حتى شي حاجه دونك كنكتب له هكا وكنجيو كندير له لا جوستيفيكاسيون لان ثم لان شنو الناس الفرنسي كار شنو كنمشي له خطوه بخطوه. هذه بديت بها الاولى هي اللي طبق الاولى. دونك ليميت دونك اكس تنفير بلس لانفيني دو 1 سور اكس شحال قلنا هي زيرو صافي. سالينا لا شنو بقات لي؟ الان اي ليميت دونك اكس تنفير بلس لانفيني دو ln دو اكس هي بلس لانفيني. وهكا غنكون ضمنت نقطتي كامله مكموله. ندوزو دابا للنورمال. ندوزو دابا النورمال 2015 وطني الامتحان الوطني 2015 الدوره العاديه اللي اف دو اكس ديالو. دونك لا فونكسيون ديالي هي x بلس 2 سور x بلس ln دو x. الخطوه الاولى قال لك حسب الليميت دونك x تنفير بلس لانفيني توجور بلس لانفيني. دونك شنو قلنا اول خطوه هي التعويض. هذه هي بلس لانفيني بلس 2 سور لانفيني بلس ليميت في ln دو x في x تنفير بلس لانفيني. حنا عاد قلنا دابا عاد هي بلس لانفيني. شنو قلنا؟ ال على لانفيني دابا عاد ذكرناها ها هي مازال مشيناش بعيد. ال على لانفيني كيف ما كان هذا العدد 1 2 5 10 ناقص 5 ناقص 2 كيف ما كان هذا العدد على لانفيني شنو هي؟ الي توجور تيغالا زيرو. دونك هنا زيرو دونك هذا مشى. شنو كتبقى ليا؟ بلس لانفيني بلس لانفيني دونك سي توجور بلس لانفيني. ما خرجتليش شي فورم انديتيرميني. شفتوا الناس ليكونومي كيفاش مهليين فيهم داكشي كيعطيوه زوين وساهل ودغيا كيخرج باش غير تلقوا فيه يديكم. دونك
هنا خرجت لي بلس لانفيني ديريكتومون كنقول له ليميت دو اف دي اكس ايكالا بلس لانفيني ديريكتومون وكنجي وكنبين له علاش ماشي كنقول له هكاك وكنسكت وانما كنجي وكنبين له علاش اتونسيون لا جوستيفيكاسيون ثم لا جوستيفيكاسيون كنقولوا كار لان بالنسبه للناس العربيه لان شنو كنكتب له بلي زيتاب بديت بهادي الاولى موراها هادي موراها هادي غنكتب له شنو هادي ليميت tant que x tend vers plus l'infini de x égale à quoi égale à plus l'infini ايوا سالينا صافي هنا وقفنا لا شنو كاين مورا جوج سور اكس اي حاولوا ديروا هادي في سطر واحد صافي هادي ثم هادي ثم هادي في سطر واحد اي ليميت tant que x tend vers plus l'infini ديالها جوج على اكس شحال هي زيرو صافي سالينا شنو بالكم صافي سالينا لا شنو بقات هادي دونك اي limite tant que x tend vers plus l'infini de ln de x t'égale à plus l'infini وهكا كنكون ضمنت نقطتي كامله مكموله يعني نقطتي كامله ما كاينش اللي غادي يحيدها لي ولا يناقشني فيها اتفقنا على هادشي دونك كنشوف بان هادشي ساهل وبسيط ما كاينش شي حاجه اللي هي معقده ولا صعيبه ولا حتى شي حاجه دونك نبغيكم كاملين انكم ديروا كابتور لهادي ها نتوما ما تشوفوش هادشي اللي هنا هادشي راه غير خدمه مع الدراري ها نتوما باش تشوفوا بلي راه روينه هانتوما شوفوا شوفوا الخدمه مع الدراري دونك راه لي دومين دو ديفينيسيون بدينا معاهم من الاول داكشي شنو نقول لكم هانتوما جميع الجهات خدامين في هادشي دونك عافاكم ديروا كابتور لهادي هاد البارتي هادي هانتوما بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا الناس اللي باغيينش يخدموا ما عندي ما ندير لهم دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا يجدوا هاد البارتي هادي صافي ديجا راه خدمنا شي حاجه يحسبوا لي هاد لا فونكسيون ليميت طونك اكس طون في بلس لانفيني ليميت هنايا حتى هي في طونك اكس طون في بلس لانفيني حتى هنا ليميت طونك اكس طون في بلس لانفيني هنايا ليميت طونك اكس طون في زيرو هنا ليميت طونك اكس طون في موان لانفيني اي بلس لانفيني لي دو دونك غتشوفوا لا كوريكسيون في الفيديو الجايه بيان سور غنتعلموا هذا غنتعلموا لي برونش بارابوليك يعني داكشي ديال لي برونش بارابوليك داك التخربيق اللي كيدخل في التاويلات الهندسيه تعرفوا جميع التاويلات الهندسيه في الفيديو الجاي يلا تهلاو فراسكم والله يعاونكم بون هذا صوبوا غتلقاو الجواب ديالو شنو الا خرجت لي شنو كندير الا خرجت لي بلس انفيني وانا كنحسب بلس انفيني شنو كنلقى اكسيتيرا اكسيتيرا دونك كلشي اتاكيو ان شاء الله في الفيديو الجايه يلا تهلاو فراسكم و تموتيفاو باش نكملوا الخدمه ان شاء الله يلا باي باي